السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في قناة البروف عادل الصروخ. كنا بدينا نهضروا على لي ديفيكولتي ديال كاع لي ماتيير، لا ليكتور، لا كونجيغاسيون، لورتوغراف، لا غرامير. دابا غادي نكملوا لي ديفيكولتي اللي كتعلق بلا برودكسيون écrite. دونك لي ديفيكولتي d'apprentissage de la production écrite، الصعوبات المرتبطة بلا برودكسيون écrite هي كالتالي. تبعوا معايا. كصعوبة ولا كديفيكولتي عند ليليف كنلقاو بأن لي زيليف نو ريسبكتو جامي لي كونسين دون لي زيكزارسيس. اشنو كيعني؟ باننا في اي تلميذ كنبغيو نتواصلوا معاه داخل القسم، كنبغيو نقدموا ليه نهار اللي كيكون عندنا واحد التمرين ولا كيكون عندنا فرض ولا كيكون عندنا داك النهار كنقدموا فيه داك الدرس في لا برودكسيون ايكريت. اون فوا كنشرحوا للتلميذ لا كونسين، يعني التعليمه، يعني ما مطلوب منه سكون لوغ دوموند دو الفاغ، التلميذ ما كيفهمش وما كيحترمش التعليمه. دونك لي زيليف نو ريسبكتو جامي لي كونسين دون لي زيكزارسيس. تفهمنا؟ اش كتعني هاد لي كونسين؟ ولا لا كونسين كتعني ريبريزونت لا تاش ا رياليزي، المطلوب من التلميذ ما يعمل. دونك كا بروميير ديفيكولتي التلاميذ ما كيحترموش لي كونسين. نكملوا. اسمحوا لي. il ne maîtrise pas les gestes de l'écriture. التلاميذ عندهم مشكل انهم ما كيميتريزيوش، ما كيضبطوش قواعد الكتابه اللي خصهم يحترموهم في الكتابه. كتلقى عنده اكريتير باردوني موا لي جيست دو ليكريتور، انه خصها تكون عنده اكريتور ليزيبل، خصو تكون عنده اكريتور ليزيبل واضحه، فهو ما كيحققش هذا الشرط. اكروشي دي ليترون اون ال، كتلقى بان مثلا كيلقى كيكتب لك دو ولا دي ولا شي حاجه، كيكتب لك داك دي او اس مفارقين ما ملاصقينش، دونك il n'accroche pas les lettres. و ريسبي دو لانترلين، كينقص لك السطر ساعه يلصق لك الكتابه، دونك ما كيحترمش هادشي في لي جيست دو ليكريتور. Parce que هما اصلا ils ne maîtrisent pas. ها الديفيكولتي فين كاين؟ ils ne maîtrisent pas، اصلا ما متمكنينش من هادشي. L'élève est en difficulté quand il s'agit de suivre les étapes du travail indiqué par l'enseignant. une fois انت شرحتي ليه الكونسين، شرحتي منه المطلوب، فالتلميذ كيصيب راسو في انه في صعوبه كبيره انه يتبع مع الاستاذ المراحل ديال انجاز العمل المطلوب. اتفقنا؟ هنا عاوتاني كنلقاو ديفيكولتي واحده اخرى. les apprenants bloquent sur la majorité des exercices car ils n'arrivent pas à comprendre ni les énoncés, ni les situations proposées, ni les consignes. D'accord? Je répète, les apprenants bloquent sur la majorité des exercices car ils n'arrivent pas. Pardonnez-moi, ناقصة واحد الاس هنا. Parce que car ils n'arrivent pas à comprendre ni les énoncés de situation proposées, ni les consignes. تفهمنا؟ التلميذ كيتبلوكا في اغلبيه التمارين اللي كتعطيهم اللي عندهم علاقه بلا برودكسيون ايكريت، كيتبلوكا ليا التلميذ وما كيقدرش يفهم المطلوب منه. داكوغ؟ هنا دوطخ ديفيكولتي. l'élève se trouve bloqué toujours. l'élève se trouve bloqué toujours au niveau de la construction de phrases. D'accord? construction de phrases. Donc l'élève ديما كيلقى مشكل كبير انه كيتبلوكا بانه ما كيقدرش يكون ليا جمل. d'autres difficultés. les élèves sont en difficulté dans l'ensemble des matières. leurs écrits sont difficiles à comprendre. regardez التلاميذ هنا ما عندهم مشكله وصعوبه كبيره لي ديفيكولتي في كاع لي ماتيير. سمحوا لي نشرح لكم في هذا لو بوين. كتعرفوا بان في لا برودكسيون ايكريت ليليف خصو يوظف وخصو يعبأ داك المكتسبات اللي اكتسبها في كاع لي ماتيير ديال لا لونغ فرونسيز، لا غرامير، لا كونجيغاسيون، لورتوغراف، ليكسيك اي لا ليكتور، تو حتى لاكتيفيتي اورال راه كيجمع منه دي زيكسبرسيون. دونك في لو جور ولا النهار اللي كيكون عايز ترافاي لا برودكسيون ايكريت خصو يعبأ هاد المهارات، هاد المكتسبات ويطبقها. هنا كتقول لك بما ان هاد التلميذ اصلا عنده ديجا ديفيكولتي في هاد لي ماتيير د لا لونغ، لوغ زيكريب كتكون الكتابات ديالهم كتكون صعيب انك تفهمها. علاش؟ حيتاش اول حاجه كاين لابسونس دو بونكتواسيون، كتلقاه ما كيديرش داكشي د لا بونكتواسيون، لو بوين والفيرغول اكسيتيرا. لي ماجيسكول بلاسي ا لانتيريور دو فراز، كتلقى عود ما يدير لك لا ماجيسكول خصها تكون في الاول ديال الجمله كيديرها لك في وسط الجمل. لي مو مال اورتوغرافي، التلميذ كيكتب الكلمات بشكل كارثي خاطئ جدا. دونك ها حنا سالينا من هاد لي ديفيكولتي. اون فا كونتينيي لي ديفيكولتي واحد اخرين عافاكم تبعوا معايا. عندي هنايا نتمنى يكون كلشي عندكم واضح. دونك l'élève ne peut produire ou inventer sa propre phrase lorsqu'il y a plusieurs possibilités de phrases à partir de plusieurs mots disponibles.
كومون سا نشرح لكم. التلميذ انا ملي كنعطي واحد لو تكست وكنقول ليه عافاك رتب لي هاد الجمل واختار لي الجمل المناسبه ووضعها لي في لو تكست وخلي ورجع عنده ان سونس. اش كيدير ليليف هو اصلا غير قادر لا ينتج ولا اصلا ييماجيني ويتخيل ويانفونتي، يعني يختار علينا هو سا بروبر فراز، يركب لينا ويعطينا جمله خاصه به هو، حيتاش ملي كنعطيو داك بليزيور بوسيبيليتي اصلا هو كيف قلت ني با كابابل، ما قادرش يدير هادشي. دوطخ ديفيكولتي كنلقاه ديما كيدير ليا فوت دورتوغراف، لوبلي دو مو كينسى الكلمات ولي فراز مال فورمولي. هذه هي لا ميم شوز مي بوتيتر انا عطيتها لكم مصيغه بطريقه اخرى هاد الديفيكولتي باش تنوعوا نتوما لو جور د ليكزامان. هنا لي زيليف نو ريسبكتو با لي كونسين. كنرجعوا لداكشي اللي هضرنا عليه لي كونسين، التلميذ ما كيحترمش لي كونسين. اشنو هما هاد لي كونسين؟ لي كونسين كيكونوا لي كونترانت ان ريسبكتي، كنعطيوه دي كونترانت، كنعطيوه واحد مجموعه من الامور اللي هو خصو يحترمها، بحال مثلا خصو يحترم لا كونجيغاسيون ديال لي فيرب، لا غرامير، الفوكابولير يستخدمهم صحاح ولورتوغراف. هاد لا كونسين نقدروا نستعملوها، عفوا هاد لا ديفيكولتي نقدروا نستعملوها مع لي زيليف ديال النيفو د 5e اني و 6e اني. هنا عندي une autre difficulté, un grand manque de lien direct et l'harmonisation ou bien et d'harmonisation entre les activités d'étude de la langue et les activités de production. اشنو كيعني هادشي؟ كاين هنالك نقص كبير جدا في ان التلميذ يقدر يدير واحد التجانس، واحد الربط ما بين الانشطه ولا ما بين المواد اللغه الفرنسيه، مكونات اللغه الفرنسيه اللي كيقراهم ويحاول يربطهم بالاكتيفيتي دو برودكسيون ديال الانشاء والتعبير الكتابي. ما كيقدرش يدير واحد العلاقه ويربط داكشي اللي تعلمو بلا برودكسيون. دوطخ ديفيكولتي اللي هي كبيره عندنا حنا المغاربه كنعرفوها، لو فاكتور دو ديستانس انتر l'arabe et le français représente à mon avis un facteur notable générateur de ces erreurs. كنعرفوا بان هنالك عامل جدا كيبين لنا واحد العامل ديال الفرق الكبير ما بين العربيه واللغه الفرنسيه، واللي كيمنعنا انه التلميذ يتمكن من لا برودكسيون ايكريت وكيدير دي زيرور، لان برودكسيون ايكريت كي نيسيسيتي لينا اننا ولا كيجبرنا اننا ولا كيطلب لينا اننا يكون عندنا ان باجاج ليكسيكال، يكون عندنا مفردات مصطلحات ضد الكلمات الخ الخ. إذا كان l'élève l'élève بما أنه عنده واحد difficulté اللي هي le lexique se caractérise par une grande pauvreté car les élèves ne font que recopier les mots et les adjectifs. اش كيعني؟ بأن الدراري عندهم ليكسيك، المعجم اللغوي ديال اللي عند التلامذ المفردات وداكشي ناقصين بزاف، كيعني واحد الفقر كبير في المصطلحات والكلمات والعبارات. لهذا هو ما كيدير، لأنه في القسم اش كيدير؟ ما كيعرف غير يكوبي، ينقل الكلمات ولي زادجيكتيف وينقل، هادشي اللي كيدير. La dernière difficulté, les apprenants présentent d'importantes difficultés en lecture. بما أن التلاميذ عندهم مشكل كبير في القراءة، lorsque je leur fais lire à voix haute, ils butent sur de nombreux sons complexes, ce qui nuit à leur compréhension. Qu'est-ce que ça veut dire ça؟ بأن les apprenants عندهم مشاكل كبيرة في القراءة، وانا ملي كنطلب منهم يقراو داك التمرين ولا داك لا كونسين اللي عطيتهم بصوت عالي كيبقاو كنقولوا كيبقى يتعكل، داكوغ، كيبقى يتعكل ليا في لي سون، وهكا عود ما هذا الشيء كيقتل وكيخلق ليه مانع كبير انه يفهم المطلوب منه. سالينا من لي ديفيكولتي. دابا غادي ندوز كومون روميديي ولا لي بروبوزيسيون ديال هاد لا روميدياسيون ديال هاد كوم بروبوزيسيون بور روميديي هاد لي ديفيكولتي. المعالجه والدعم ديال برودكسيون ايكريت، يعني كيلكو بروبوزيسيون بور روميديي سي ديفيكولتي. تو دابور بما ان التلميذ ما كيفهمش لينا لي كونسين التعليمات من التمارين، شنو مطلوب منه؟ Il est nécessaire vraiment de limiter les raisons qui peuvent mettre l'élève en difficulté. حنا ضروري قبل الاستاذ يوجد راسو انه يقلل من الاسباب اللي كتخلي التلميذ يتوضح في صعوبه اثناء البرودكسيون ايكريت. شنو خصني ندير لي انا؟ ان بون اكسبليكاسيون ديال لا كونسين، شرح جيد جدا التعليمات المطلوبه منه. التعليمات كيف قلت لكم لا ريبريزونطاسيون ديال لي تاش دوموندي، التاش اللي نطلبها منه نشرحها ليه، نسامبليفيها ليه لو ماكسيموم. Essayez de faire reformuler les consignes à l'oral. نشبر انا داك التعليمه ونعاود نصيغها بطريقه اخرى على لوغال شفهيا، وانا كنشرح لهم ونبدا نفكك داك التعليمه وتيوصل التلميذ عنده الفهم. Réaliser quelques exemples ensemble، نجيب عندي شي اكزامبل انا ونديرو اونصومبل بيناتنا هكا في لا كلاس باش التلميذ يقدر يفهم لا كونسين. Ne pas laisser les élèves avec l'angoisse du je ne comprends pas le français. ما تطلب من التلميذ وهذا تقول لي لا ولا استاذ انا ما كنفهمش الفرنسي راه ما نقدرش نغيديجي ولا ندير لا برودكسيون ايكريت.
نخليني نعاون التلميذ باش يتخلص من هذا المشكل ديال القلق لونغواس ديال انه الخوف ولا الفزع من انه يدير لا برودكسيون ايكريت. suivre ces étapes pour travailler la production écrite. انت كاستاذ كتقول بانني انا باش نغوميدي هاد لو بروبليم ولا هاد لا ديفيكولتي بور سورمونتي هاد لا ديفيكولتي اللي عند ليليف غندير هاد لي زيتاب وانا كنخدم لا برودكسيون ايكريت. لي زيليف اريف لو ماتان التلاميذ يوصلوا عندي القسم الصباح. ils ont donc leur cahier posé sur leur table يكون الدفتر ديالهم موضوع فوق الطابله ديال القسم ديجا بري واجد كوريجي دو لا في نكون انا مصحح ديجا داكشي اللي عندي مصحح قبيل يعني الدفتر مقاد مصحح القديم ديال البارح ولا داكشي اللي درناه سابق اي بريباري بور لي زيليف لي بلو لون ونوجد مع التلاميذ اللي كنعرفهم هما ثقال لي بلو لون ولا اللي هما اون ديفيكولتي نكون كاتب لهم الدات والتيتر والكونسين كوبي نكون كاتب لهم دفترهم التاريخ والعنوان وحتى المطلوب منهم باش ما نضيعش الوقت. باش التلميذ هنا بغيتو انا يفهم ما يضيعش الوقت معايا في حاجه اخرى. لا كونسين او تابلو نكون كاتبها ايضا او تابلو و ابري ليكسبليكاسيون il se met à copier puis à rédiger. داكوغ وحنا وهما كيديروا داك الخدمه نو فيريفيون لي 3 كريتير كان حنا خدامين كنفيريفيو مع بعضياتنا لي 3 كريتير الماجيسكول وكنبههم ليها كنظن ما بينانيش لكم الماجيسكول وكنبههم ليها لي 3 كريتير. الماجيسكول كنبههم ليها لي بوين لو سونس لي فيرب كونجوغي لي مو دو ليزون بحال اي مي ديك الادوات الربط لاكور ديال السوجي ولو فيرب او لي زاكور دو نون. Ça marche. D'autres façons de remédier ces problèmes. Jeu de phrases. ندير معاهم لعبه الجمل. Écrire une phrase à partir d'une image. هاد اللعبه هذه كتعاون التلميذ انه يكتسب واش نقولوا انه يخزن مجموعه من العبارات ومجموعه من الجمل اللي تفيدهم بعد في لا برودكسيون ايكريت. Écrire une phrase à partir d'une image كنعطيه ايماج وكنخليه يفكر ليا في جمله ولا كندير فيه اوبسيرفي اون ايماج ان تابلو وكنقول اكري 3 4 مو كي لوي كوريسبوند. كنعطيه انا مجموعه من الصور كنقول له اكتب لي العبارات اللي مناسبه. كغوميدياسيون واحده اخرى لو ريكور ا دي اوتيل des outils d'aide construits pour l'élève. Le recours à des outils d'aide construits pour l'élève نرجع نكون انا ندير واحد الوسائل واحد الطرق عندي خاصين نديرهم انا في لاكلاس متفق مع التلاميذ ديالي مصاوبهم ديال اش ديال انه التلميذ بهم كيستعين بهم ديما باش يلقى لي فوكابولير يلقى لي زيكسبرسيون بور فير لا برودكسيون ايكريت. كندير معاهم انا بانك دو مو البانك دو مو و دي زيتيكيت مو ça marche. نشوفوا d'autres remédiations. Tout simplement اذا كان l'élève كيلقى بان داك لا طاش ولا لا كونسين تري ديفيسيل بور لوي تري كومبلكس اش كنقول فاسيليتي لي طاش فاستيديوز ça veut dire لي طاش اللي هما صعاب بزاف عليه pour ne pas décourager l'élève نسهل ما امكن لي طاش المطلوبه من التلميذ باش ما يديكوراجيش ليا باش انه ما يفقدش الرغبه في العمل. اكزومبل سي الا كان عندك واحد التمرين كتطلب منهم يشيرشوا في الديكسيونير سي شيرشي دون لو ديكسيونير لو مي اون ديفيكولتي اكسبت دو لوي دوني لورتوغراف دو سيغتان مو. الا كنت انت شايف بان التلميذ كيعجز يمشي ياخذ لي ديكسيونير ما نعطلش داكشي وما نعرقلش داكشي نكتب ليه لي مو نيسيسير في الطابلو. Pour les élèves qui bloquent au niveau de la construction de phrases بالنسبه للتلاميذ اللي كيتبلوكاو ملي كيجيو يكونوا ليا الجمل انا جو في فيغ لوي غنجي عند داك التلميذ et nous procédons par étape انا وياه بجوج بينا غادي نديروا واحد لي زيتاب. اول حاجه غنقول كيس كو تي فو دير اش بغيتي تقول دونك اشنو باغي علاش باغي تعبر غابيل توا تفكر شنو بغي علاش دو كوا اون بارل داكوغ هنا دو كوا اون بارل يعني تفكر معايا لو سوجي تروفي لو سوجي بويسكون فو دير ومن بعد كنبقى نوصل معاه حتى كيعرف شنو خصنا نديرو وكيكتب. ثانيه كومون فاتون فورمولي كيفاش غادي نديرو هاد الجمل ولا هاد الموضوع اللي لقيتي هنا كنهضروا عليه كيفاش غادي نعاودو نصيغو داك الجمل ونحصلوا على المطلوب. ريبيتي بليزيور فوا لا فراز بيان فورمولي بور لا ميموريزي. مين نوصلوا انا وياه لواحد الجمله ولا واحد العبارات نحاول نعاودها لي بليزيور فوا باش يعقل عليها. ورابعا باساج ا ليكري ومن بعد كيدوز ليا ليكري يبدا العمل ديالو. tous les lundis matin هنا واحد الريتوال تبقى ديروه tous les lundis matin je demande aux élèves de raconter leur week-end. هنا غادي نعلم التلاميذ كل اسبوع يجيو عندي نهار الاثنين في الصباح يعاودوا لي شنو داروا في الويكاند ديالهم نهايه الاسبوع. cette consigne est prévisible ça veut dire quoi انه غتبقى توجد ديما مسبقا ce qui permet aux élèves de réfléchir pendant le week-end. ملي كتبقى تقول للتلاميذ نتوما عارفين راسكم نهار الاثنين راه غادي تجيو
وغادي تعاودوا الا درتو في الويكاند كيبقى التلميذ يوجد في الدار كيبقى يفكر في الويكاند ولا ليف هنا كومونس ا شيرشي ا لافونس كومون سا سيكري كيبقى التلميذ انه بغى يعبر وكيبقى يقلب على الكلمات كيفاش كيتكتبوا باش نهار الاثنين يقول لي شنو دار. واخر حاجه هنا كغوميدياسيون لي زيكزارسيس دونكوداج. Les exercices d'encodage, ça veut dire quoi? نعلم التلميذ يدير la segmentation des mots en syllabes. نعلم التلميذ يفرق لي الكلمات en syllabes. L'encodage doit être travaillé sous forme de dictée sur l'ardoise. هذا l'encodage ديال segmenter les syllabes نخدموه حنا في الالواح ديال التلامذ باش كندربوا وكنصحوا مجموعين. و pour les élèves pour que les élèves pardonnez-moi هنا pour que les élèves puissent le plus tôt possible formuler leur premier mot en autonomie avec le bagage phonologique qu'il acquiert progressivement. وهنا التلميذ غادي يبقى يتعلم انه يشد لك الكلمات ويركبهم ويبقى يدير اول كلمات ديالو اول تعبيرات ديالو او العبارات ديالو كيصاوبهم هو وداك الشيء مع الوقت كيجي بتدريج وكيكون صلح المشكل ديالو. À la fin de cette vidéo, j'espère que vous arrivez à comprendre انكم استفدتوا. نتمنى تصابوني في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد وتدعموني. غادي نخليكم اللين ديال لاباج لتحت باش احتجتوا اي حاجه كتلقاوني في لاباج وديروا جيم كبيره لاباج والله يوفقكم ونتمنى لكم النجاح.